سنتين وغايبة عن عيني، بس لسه روحك وياي. سنتين وانا عايشة داوي في جروحي، وانا لسه عايشة وتعبانة. ظنيت بانها نهاية ليا، طلع اول مشوار بدونك. ظنيت بان دموعي هتريح، ولسه روحي بتلومك. ظنيت اني لما هبكي هتجيني، ما انا كل ما ابكي بتجيني وترديني بحضنك الدافي. مش معنى ايام المرة دي مش راضية تحني وتجيني، وقعدتيني بانك طول الوقت حضناني، وانك فضلة وبقيالي. انا لسه روحي بتعاني. سنتين وقلبي بنزف وصراخي جوايا، الحزن عمره ما كان غاية، الزمن عمره ما كان وسيلة للنسيان. انا صعب جدا من بعدها ان ابقى تمام. صحيت من حلمي ودخلت كابوس على صوت متعوز بيقولي خلاص، راحت كل حاجة حلوة في حياتك، اصحي يلا امك ماتت. جريت عليها ومش ظنة بانها راحت، غيبوبة سكر اكيد يا جماعة، كانت وقعداني هتصلي جماعة. قومي قومي انا صحيت، ده ريحتك لسه في البيت. قومي يا امي الموت مش ليكي، رد علي ابوس ايديكي. قومي يا امي انا صحيت، ده ريحتك لسه في البيت. قومي يا امي الموت مش ليكي، رد علي ابوس ايديكي. وحشتيني ووحشني حضنك ما تجيني، وخديني حبة ونسيني، وطبطب علي وواسيني، وقولي لبكرة هيرضيكي. وضمي على قلبي شوية، الدنيا صعبة وأنانية، أنا قلبي أصبح جنازة، الدنيا ملهاش عازة. أنا نفسي بس في أجازة وارتاح يومين حتى، انا روحي بقت بهتة وتلاشت الافراح، وتعالوا نعمل زوم على اللي راح. كان في بنت مجنونة حبة، بتهدي المحبة وبتحيي قاعدة مليانة احزان، وفي شهر سبتمبر الملعون اختلت الاوزان. البنت كانت محبوبة بضحكتها، اصبحت بتعشق عزلتها وبتكتب الاشعار. قلبي اللي كان جبار أصبح وميت خافت، البنت كانت خافت لا يروح منها حبيب. وفعل هذا الشهر سبتمبر الملعون راح منها ما يكون. أصبح بقى عندي فوبيا من هذا الشهر، وبتعالج منه بقال سنين. أصبح لي كمين، أنا مش سخطة ولا شيء، بالعكس أنا راضية. انا بس راحت مني روحي، ومعدش طاقة كمان لبوحي، والوحدة بتموت وبتعجز في روحنا ساعات. كان نفسي بس في قلبي ملوش نهايات ويبقى معايا، كان نفسي ان يكون وياي. نصيحة وخدها مني، لو في يوم ظنيت بان الزمن هينسي تبقى اكيد غلطان. عمر الزمن ما ينسى وانت اكيد خسران، وان كان في شخص هيبقى لك ففي يوم رهنوني على فراقه، وانا اللي خسرت الرهان.